ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ بعلبة الحليب دي كانت عندي قديمة، فقلت استغلها بقى واعمل منها فكرة ان شاء الله هتعجبكم. اول حاجة شلت البلاستيك اللي ملزوق عليها كده زي ما انتم شايفين بالشكل ده. وبعد كده هحدد بس الجزء اللي انا هاخده منها كده بالقطر، وبعد كده هقصه بالمقص، لان هي البلاستيك بتاعها خفيف خالص مش محتاج قطر ولا اي حاجة. كده تمام. وهبدأ اساوي الطرف بتاعها بالشكل ده. بعد كده هبدأ ارسم على الجزء التاني شكل راس الارنب كده، وممكن من الاساس لو مش حابين نقص، وهتبقى اسهل برضو ان احنا نرسم الشكل قبل ما نقص الازازة على طول، ونقص كله مرة واحدة. كده تمام. هبدأ بعد كده اقص الشكل اللي انا رسمته، وهمشي على الخطوط بالظبط بالشكل ده. يا ريت بقى تقولولي انتوا بتتابعوني منين بالظبط، وايه رأيكم في الافكار اللي انا بعملها. ولو لسه مش مشتركين في القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا اي فكرة انا بعملها او فيديو جديد يوصلكوا على طول. كده انا خلصت القص بتاعها. همسح الباقي من القلم اللي انا كنت رسمه بيه. انا مسحته بمنديل عادي لان انا كنت رسمه بقلم اللي هو بيتمسح بتاع السبوره البيضه ده. وبعد كده سويت الودان بالشكل ده، حسيتها يعني هتبقى شكلها احلى. وبعد كده بالفوم الجليتر ده، واي فوم ينفع عندي عادي مفيش مشكلة، ولو عايزين نسيبها من غير ما نعمل الخطوة دي برضو عادي مفيش مشكلة خالص. اللي عندنا ننفذ بيه الفكرة وما نقفش على حاجة مش متوفرة. كده تمام. هبدأ اقص شكل الودان على الفوم كده بالشكل ده. كده تمام. هبدأ بعد كده بقى اثبت الاجزاء اللي انا عملتها. الراس هثبتها في الجزء اللي تحت بالشكل ده. وبعد كده الفوم بتاع الودان هثبته على الودنين برضو بالشكل ده. كان في جزء كده زاد مني وطلع كبير فقصيته. وبعد كده هبدأ بقى احدد الودن كده بالقلم الاسود. والودان التانية برضو نفس الطريقة. طبعا مستنية رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش كده تعملوا لايك وشير علشان اصحابكم برضو يشوفوا الفكرة. ودي عيون اللي هي العيون المتحركة كانت عندي. ولو مش عندنا العيون طبعا بنقص فوم جليتر او فوم عادي لونه ابيض وجزء تاني لونه اسود وبنلزقهم على بعض مفيش مشكلة، وبيدي نتيجة يمكن احلى من العيون المتحركة كمان. وبعد كده هبدأ ارسم المناخير بالشكل ده، وهحدد حواليها باللون الاسود. وبرضو هرسم البق والنقط بتاعت الشنب بتاعت الارنب والسنتين بتوعه. ايه رأيكم؟ وده الشكل النهائي بتاعه. بدأت احط فيه الالوان اللي انا ما كنتش عارفة الاقي لها مكان، وكانت كل شوية بدور عليها فجمعتهم وحطيتهم جواه بالشكل ده. ايه رأيكم؟ مستنية طبعا رأيكم في الكومنتات.
وطبعا ممكن نستخدمها اكتر من استخدام كمنظم للادوات. استنوني في فيديو جديد وفكرة جديدة. باي باي.